السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن هل اللقاح الصيني سواء كان سينو فارم أو سينوفاك آمن بالنسبة للحوامل وكبار السن ولا لا؟ أحب أوضح حقيقة هذا الموضوع. أولا بالنسبة للفئتين دول ما دخلوش في التجارب الأولية للقاحات دهيت، وبالتالي اللقاحات دهيت أخذت الموافقة بالتصريح الطارئ بدون التجارب على الفئات دهيت. احب اوضح ان اللقاحات دهيت عبارة عن فيروس ميت حقناه في جسم شخص سليم. ده ادى الى ظهور اجسام مضادة في جسمه. الاجسام المضادة دي بتدافع عنه ضد الفيروس الحقيقي بتاع كورونا، وبالتالي فطريقة التصنيع آمنة. احنا عملناها قبل كده في فيروس بيه الكبدي، وعملناها قبل كده في كثير من التطعيمات السابقة، وكانت النتائج بتاعتها كويسة وما فيش منها اي مشاكل. وبالتالي بالنسبة للحوامل، منظمة الصحة العالمية قالت ممنوع للحوامل، ولكن هل نعمل مثلا اختبار حمل قبل ما تاخد السيدة التطعيم؟ لا. نصحت منظمة الصحة العالمية بعمل بمنع عمل اختبار للحمل. طب افرض ان هي خدت، هل نعمل لها اجهاض؟ يعني هي خدت التطعيم في خطورة على الجنين، نعمل لها اجهاض؟ وصت منظمة الصحة العالمية لا، ما نعمل لهاش اجهاض. طب هي خدت التطعيم، نأجل الحمل عدة شهور؟ لا، ما نأجلش الحمل عدة شهور. ده كله معناها ايه؟ معناها ان اللقاح يعتبر الى حد كبير آمن بالنسبة للحوامل، ولكن هي منظمة الصحة العالمية لان اللقاح لم يشتمل هذه الفئة اثناء التجارب الاولية، فنصحت بان احنا ما ندهوش للحوامل. طب امال احنا امتى نديه للحوامل؟ في الظروف الطارئة. لو السيدة الحامل دهيت معرضة لخطر كبير للعدوى، زي السيدات الحوامل اللي بيشتغلوا في مراكز صحية، سواء كانوا موظفات أو طبيبات أو ممرضات، دول معرضين لخطر عدوى كورونا، وبالتالي ما نقدرش نسيبهم وهم حوامل كده لخطر العدوى. ممكن يحصل لهم مضاعفات خطيرة، وبالتالي دول ممكن نديهم اللقاح، طبعا بعد استشارة الطبيب بتاعهم. الحالات التانية ايضا السيدات الحوامل اللي هم عندهم امراض خطيرة، مرض في القلب، مرض في الرئة، مرض في الكلى. الناس دي احنا برضك خايفين عليها، لو جالها فيروس كورونا ممكن يؤدي الى مضاعفات خطيرة. وبالتالي الحوامل دول اللي عندهم امراض خطيرة بينصح ان هم نتيجة المرض الخطير ده احنا عايزين نحميهم من فيروس كورونا، خصوصا ان في مدن بيبقى نسبة الوباء منتشر فيها جدا، خصوصا بعد المتحورات الجديدة. وبالتالي فاحنا بننصح بان هم ياخدوا التطعيم بعد استشارة الطبيب بتاعهم. طيب بالنسبة للناس اللي هي كبيرة السن، يعني مثلا واحد فوق سن الستين او ال65، هل اللقاح الصيني سينو فارم او سينوفاك آمن بالنسبة لهم ولا لا؟ في الواقع برضك الفئة دي ما دخلتش في التجارب الأولية للقاحات دهيت، وما عملناش عليهم التجربة. وبالتالي فاحنا بننصح بإيه؟ بننصح بإن هم نديهم التطعيم، لأن فئة معرضة لخطر العدوى، وفي نفس الوقت المناعة بتاعتهم بتبقى ضعيفة، وفي نفس الوقت سنهم كبير. وبالتالي احنا بننصح ان هم ياخدوا التطعيم، ولكن تحت المراقبة. يعني احنا نلاحظ اي تطورات تحصل بعد التطعيم. طيب في بعض الناس كانت بتسأل بالنسبة لمزج اللقاحات. يعني احنا مثلا خدنا سينوفارم جرعتين، ولكن احنا خايفين ان تكون الاجسام المضادة بتاعتنا دي غير كافية. هل ينصح ان احنا ناخد مثلا جرعة ثالثة استرازينكا؟ لغاية دلوقتي لم ينصح بهذا، ومنظمة الصحة العالمية ما نصحتش بكده. طب هل ينصح ان احنا ناخد جرعة ثالثة
من سينوفارم او سينوفاك، برضك التجارب حتى الان شغاله، ومنظمه الصحه العالميه لم تنصح باعطاء جرعه ثالثه حتى وقتنا هذا، لان في ناس كانت بتقول ان متحور دلتا يحتاج جرعه ثالثه عشان نرفع من الاجسام المضاده. حتى وقتنا هذا لم تنصح منظمه الصحه العالميه حتى الان بجرعه ثالثه. طيب في ناس كانت بتتكلم على الامراض العصبيه، واحد عنده شلل نصفي، او واحد عنده مشاكل في العضلات، او عنده مشاكل في الاوعيه الدمويه، هل ينصح باعطاء التطعيم سواء سينوفارم او سينوفاك لهؤلاء الفئات؟ هذه الفئات لم يتم عمل عليها تجارب في المرحله الاوليه، لكن زي ما قلت ان اللقاح نفسه مصنع بطريقه امنه، مفيش منه اي مشاكل، فاحنا بننصح ان هم ياخدوا التطعيم لو في خطوره ان هم يصابوا بالوباء، وفي نفس الوقت بعد استشاره الطبيب المعالج ليهم على اساس نحميهم من وباء فيروس كورونا. نلاحظ ان الازمه اللي حصلت في تونس وانتشار الوباء خلانا نراجع نفسينا مرة تانية، لان احنا لو سمحنا بان كل الحوامل ما ياخدوش، كل كبار السن ما ياخدوش، كل الناس اللي عندها امراض في القلب او امراض مثلا عصبية او كده، لانهم ما اندرجوش في التجارب الاولية، لو سمحنا بكده معناها ان نسبة كبيرة من الشعب معرض لخطر العدوى. لكن احنا بنقول ان الافضل ان احنا نحاول بقدر الامكان بعد استشارة الطبيب المعالج ان احنا نراعي ظروف الازمة بتاعة وباء كورونا، وظروف الحالة المرضية بتاعة الشخص اللي هياخد التطعيم. لان طبعا انت قبل ما بتقدم على التطعيم بتقول انا والله مريض كذا، مريض قلب، مريض ضغط، مريض عندي مشكلة في الاعصاب، عندي سكر، عندي ضغط، كل الحاجات دي كلها اللجنة الطبية بتراعيها اثناء اعطائك اللقاح المطلوب. احنا ما نخافش ابدا من اللقاح. اللقاح الصيني يعتبر الى حد كبير امن، سواء كان سينوفارم او سينوفاك. كل الموضوع بس انك انت بتقدم على طلب اللقاح وبتشرح ظروفك المرضية، واللجنة الطبية بتقرر ايه المناسب بالنسبة لحالتك. ارجو ان احنا نكون جميعا فاهمين والامور واضحة، وما نقلقش اطلاقا من موضوع اللقاح الصيني. ارجو ان احنا نكون استفدنا. اشكركم جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.